الحمد لله نحمده. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه ولعظيم سلطانه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه وخليله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة، وجاهد في الله حق الجهاد، وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها، لا يبتغيها إلا سالك، ولا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام، فأوصيكم ونفسي المخطئة المذنبة بتقوى الله في السر والعلن، وأحثكم على طاعته وأنهاكم عن معصيته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله، واصفا نبيه المصطفى صلى الله عليه وسلم بقوله عز وجل: وإنك لعلى خلق عظيم. ويقول حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. أيها الأحبة، إن من مفاخر ديننا أن علمنا الأخلاق، وعلمنا الأدب، وعلمنا السلوك. من عظيم مظاهر إسلامنا وإيماننا وانتسابنا إلى رسولنا المصطفى صلى الله عليه وسلم أننا أصحاب مبادئ، وأصحاب مناقب، وأصحاب مكارم. فحقيقة الإيمان التي ترسخ في قلب صاحبها وتتمكن في نفسه وفي كيانه هي التي يظهر معها الخلق الحسن، هي التي يظهر معها حسن المعاملة وحسن السلوك وحسن التعاطي مع الناس. ولذلك فالحضارات إنما تعرف بأخلاقها، لا بقوتها ولا بمالها ولا بكبريائها ولا بسعة جغرافيتها. إنما الأمم والحضارات التي مرت عبر التاريخ إنما ذكرت فيما كانت عليه من الأخلاق. الأخلاق في فكرها الإيماني أولا، لأن من مظاهر الخلق الحسن التي تظهر عندك وعندي أن نتعامل مع الله عز وجل كما يستحق جل جلاله، وهو المستحق للمحامد والعبادة والتعظيم. فصاحب الخلق الحسن هو الذي يبدأ في خلقه بحسن المعاملة مع الله عز وجل، بحسن الصلة بالله عز وجل، ثم بعد ذلك في معاملة الخلق. في معاملة الخالق أولا يظهر الخلق، ثم بعد ذلك في معاملة الخلق. فالأمم والحضارات التي ذكرت في التاريخ إنما ذكرت بأخلاقها، ذكرت بأخلاق فكرها، ذكرت بالخلق في سياساتها وتعاطيها مع الشؤون العامة والخاصة، ذكرت في أخلاقها في طاعات أبنائها مع بعضهم البعض. القوة تذهب أيها الأحبة، والمال يذهب، والعنفوان المادي يذهب، وإنما يبقى لهذا الإنسان خلقه، يبقى لهذا الإنسان ثقته بالله عز وجل التي يعبر فيها بحسن السلوك مع الخلق. تبقى لهذا الإنسان شهامته، الشهامة وهي مظهر من مظاهر الخلق. نبينا المصطفى صلى الله عليه وسلم علم الصحابة رضي الله عنهم الأخلاق في كل شيء، حتى إنه عليه الصلاة والسلام علمهم الأخلاق في مخاصمة الأعداء، في ساحة الجهاد والقتال علمهم الخلق عليه الصلاة والسلام. لا يجهزون على مريض
ولا جريح، ولا ينتهكون حرمة بيت ولا عرض، ولا يعذبون إنسانا، ولا يلقون حجرا في بئر، ولا يقطعون شجرا. علمهم النبي عليه الصلاة والسلام الأخلاق حتى في مخاصمة العدو، حتى في مخاصمة العدو. فكيف يكون بعد ذلك الخلق في معاملة الناس، فضلا عن معاملة الخواص من المسلمين في صلة الأرحام من الآباء والأمهات والأقارب والأنسباء، ومعاملة الجيران ومعاملة الأصحاب والأحبة. الخلق الحسن أيها الإخوة هو مظهر جلي مباشر من مظاهر الإيمان. فمن حدثك عن إيمانه وعن طاعته بالله عز وجل انظر في خلقه. ولذلك يقول الحبيب عليه الصلاة والسلام: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. دينه وخلقه، قرن النبي عليه الصلاة والسلام بين الدين والخلق. إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. وجعل النبي عليه الصلاة والسلام هاتين العلامتين ضمانة للقبول بالخاطب الذي يقبل على بنات المسلمين. الخلق أيها الأحبة هو هذا التعبير الصادق العفوي الذي يظهر من الإنسان المؤمن في حسن المعاملة التي تصدق في الظاهر والباطن، تصدق في الظاهر والباطن. اليوم أيها الإخوة صار الخلق عند كثير من الناس مصطنعا، مسرحيات وتمثيليات، يتكاذب الناس على بعضهم البعض لمصالحهم الخاصة، فيظهرون حسن المعاملة وحسن الخلق ويستبطنون خلاف ذلك. خلق كثير من السياسيين مصطنع، يختزن هؤلاء أو كثير منهم الكذب والخيانة وحب النفس والمصلحة الخاصة، ويظهرون عكس ذلك في معاملة الناس ومخاطبة الجماهير والظهور على الإعلام والتعاطي مع بعضهم البعض. وربما رقصوا رقصة الموت على دماء الناس وهم يظهرون هذا الخلق المزيف تحت عنوان السياسة. الإنسان مطالب بخلقه في معاملته المالية مع الناس. التاجر عندما نهى النبي عليه الصلاة والسلام عن الأيمان، حلف اليمين الكاذبة لتسليك العمل والتجارة والاستثمارات والبضائع، يعلمنا النبي عليه الصلاة والسلام أن يكون بين المسلمين بل بين المسلم وعامة الناس هذا الأمان في التعاطي. أمان عندما يقول المسلم السلام عليكم، هو يسلم على الناس، يؤمنهم. فإن تعاطى معهم في السياسة يتعاطى معهم من منطلق هذا الأمان، السلام. إن تعاطى معهم في المال والتجارة يتعاطى معهم من منطلق هذا الأمان الذي أمنهم به عندما سلم عليهم. إذا تعاطى معهم اجتماعيا في زيارات الناس مع بعضهم البعض يتعاطى معهم تحت عنوان السلام عليكم. هو أمنهم وردوا عليه هم وعليكم السلام، أمنوا بعضهم البعض. فلماذا سوء الخلق بعد ذلك؟ ولماذا سوء الطوية بعد ذلك؟ الطبيب يحتاج أن يكون صاحب خلق، المحامي يحتاج أن يكون صاحب خلق، صاحب الشركة، المدير، الموظف، يحتاج الجميع هؤلاء أن يكونوا أصحاب خلق. ولذلك عندما نتكلم عن بناء دولة وعن بناء مجتمع، أين مساحة الحديث عن الأخلاق الصادقة العفوية غير المصطنعة؟ أين توجيه الناس؟ أين توجيه المسؤولين وتوجيه من هم تحت المسؤولية لهذه المعاني من معاني الأخلاق؟ نتكلم عن المال، نتكلم عن القوة، نتكلم عن السياسة، نتكلم عن أعداد السكان، نتكلم عن الحياة الاجتماعية، وقليل هم الذين يتكلمون عن الخلق الصادق. وهيهات أن نجده في غير منبع الإيمان، هيهات أن يوجد خلق حسن صادق في غير منبع الإيمان وغير مصدر الإيمان بالله عز وجل. لا تقوم المجتمعات ولا تقوم علاقات الناس مع بعضهم البعض إلا بهذا الخلق الصادق. ولذلك أيها الأحبة
رسالة الأنبياء أجمعين إنما هي وصل المخلوقين بالخالق جل جلاله. فإذا صلحت علاقة العبد مع المعبود جل جلاله، وعرف الإنسان حقيقة خطاب الله تبارك وتعالى الموجه للبشر أن يعيشوا بالعدل ويعيشوا بالحب، ويفهموا معنى الجمال، ويفهموا معنى الحنان، ويفهموا معنى الطمأنينة، ويفهموا معنى السلام، ويفهموا معنى الرحمة، كل هذا أيها الإخوة إنما يجسده توحيد الله تبارك وتعالى وتعظيم الله تبارك وتعالى. عندما سئلت السيدة عائشة رضي الله عنها عن خلق النبي عليه الصلاة والسلام قالت: كان خلقه القرآن. من أراد أن يعرف خلق النبي عليه الصلاة والسلام فلينظر بما جاء به القرآن الكريم من بناء الإنسان على أفضل تركيبة فكرية وسلوكية واجتماعية وتربوية. كان الصحابة رضي الله عنهم كما وصفهم الواصفون مصاحف يمشون على الأرض، لأن الواحد منهم لم يكن ليحفظ الآيات فقط، إنما كان ليتحقق بها. إذا نهت الآيات عن الغيبة فتراه أبعد الناس عن الغيبة، وإذا نهى القرآن الكريم عن سوء الظن تراه أبعد الناس عن سوء الظن، وإذا أمر القرآن الكريم بالتواضع تراه متواضعا. اليوم أيها الإخوة أكبر كارثة تعيشها البشرية سوء الخلق عند الجنس الإنساني، سوء الخلق. رؤوس الأموال تتحكم بسياسات دول. رؤوس الأموال يعني المادية الجوفاء التي لا فيها حس ولا شعور ولا فيها معنى من معاني الإنسان الذي جعله الله تبارك وتعالى كتلة من الأحاسيس والمشاعر والرحمة منذ أن كان جنينا في بطن أمه. جعل الله عز وجل العلاقة بين الأم والجنين علاقة حب وحنان، فيخرج هذا الإنسان ليصبح كبيرا إن لم يستدرك بتربية الوالدين يغوص في هذا المجتمع المادي ليتحول آلة من الآلات، لا حس عنده ولا شعور، إنما المعايير هي معايير المال والمادة والنفوذ والمنصب وشوفة الحال والظهور ولفت الأنظار وقوة التأثير في المجتمع والعلاقات التي تبنى لأجل المصلحة الذاتية. أين الخلق الذي وجهنا إليه حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم؟ الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. الخلق الذي علمنا إياه القرآن الكريم الإيثار، ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. الخلق الذي تعلمناه في حسن النطق وحسن الألفاظ وحسن الكلام. مر سيدنا المسيح عليه السلام ومعه جماعة من أصحابه، فإذا برجل في الشارع قال في وجه المسيح كلاما سيئا، فقال المسيح عليه السلام في وجهه كلاما طيبا، قال الذين مع المسيح: قال بك كلاما سيئا فقلت به كلاما طيبا. فقال المسيح عليه السلام: كل ينفق مما عنده. الذي عند الأنبياء هو هذا الخير، هو هذا الحب، هو هذا العطاء. عندهم الخلق الحسن. بالله عليكم أيها الأحبة، أين الأخلاق في هذا المجتمع الدولي الذي ما زال حتى الساعة يشاهد المجازر على أرض سوريا، ومؤتمرات ولقاءات وخطابات وبيانات، ومئات الألوف من الشهداء والجرحى والمعتقلين والنساء المغتصبات والبيوت المهدمة والمهجرين والملاحقين. كل يوم مؤتمرات ولقاءات. شلنا الأسلحة الكيماوية مسرحية وأبقينا الأسلحة التدمير الأخرى، وكأن الناس لا تموت إلا بالأسلحة الكيماوية. وهكذا نفاق على دماء الناس وعلى دماء الشعب السوري المجاهد البطل الصابر. وسائل الإعلام تعيش أبشع صورة من التكاذب على دماء هؤلاء الناس الصامدين المتحملين
يعيش المجتمع اليوم، لا أقول المجتمع في بلدنا فقط، بل المجتمع في العالم، المجتمع البشري ككل يعيش خديعة كبرى. وهناك أناس في هذا العصر يموتون جوعا، ويموتون من قلة الدواء، ويموتون بردا، ويموتون في العراء. كيف تصنع الحضارة المعاصرة الآن نفسها بناطحات السحاب والتقنيات الحديثة، وهناك بشر مثلنا مثلهم يموتون جوعا، وأطفال يموتون من قلة الدواء؟ كيف تفهم هذه المسألة؟ والله أيها الإخوة، لو بدأنا بأنفسنا وامتثلنا أمر ربنا تبارك وتعالى، وتمسكنا بديننا، وبدأنا في إظهار الخلق الحسن في تعاطينا مع بعضنا البعض، يبدأ الخير في مجتمعنا المسلم. عندما يخرج المسلمون زكاة أموالهم، لا يبقى في المجتمع المسلم فقير. عندما نتعاطى مع بعضنا البعض كما علمنا النبي عليه الصلاة والسلام بصلة الأرحام، يتماسك المجتمع. عندما يكون أهل السياسة يعملون تحت مظلة الخلق الصادق العفوي الذي لا ينبع عن مصلحة الأنا ومصلحة الجماعة والأتباع والحزب، عندما يتحرك هؤلاء تحت عنوان الأخلاق الحسنة، يصلح المجتمع. لا يصبح المجتمع ألعوبة، ولا تصبح أصوات الناخبين ألعوبة بأيدي هؤلاء، إنما يكون الحال أنني أتعاطى مع من يصدقني في خطابه السياسي، أتعاطى مع التاجر الذي يصدقني وهو يبيعني، أتعاطى مع الإنسان الذي في موقع نفوذ وهو يصدقني في موقع نفوذه الذي في كثير من الأحيان وصل إليه على أكتاف الناس. ولذلك أيها الإخوة، نحتاج في كل مرحلة من مراحل حياتنا أن نتوقف قليلا بل كثيرا لنتأمل في أخلاقنا وسلوكنا، نتأمل أن نخطف أنفسنا قليلا من زحمة الحياة، من سرعة الحياة، من هذه الوحول التي نغرق بها كل يوم في حياتنا السريعة المملوءة الصاخبة، فيها ضجيج كبير يعمي عيوننا ويصم آذاننا عن سماع الحق ورؤية الطريق القويم. في صلاتنا أيها الإخوة كل يوم نقول: اهدنا الصراط المستقيم، أي ثبتنا يا رب على الصراط المستقيم، لأنني إن كنت ثابتا على الصراط المستقيم عندها أكون على الخلق الحسن. نحتاج أيها الإخوة أن نكون مع النبي عليه الصلاة والسلام في سيرته، أن نختار الصحبة الصالحة. الصاحب ساحب إما إلى الجنة وإما إلى النار. أن نقرأ في كتب الأدب التي تعلم الآداب الواردة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، أدب الكلام، أدب التفكير، أدب المعاملة مع الغير، أدب صلة الأرحام، أدب التاجر، أدب الإنسان الذي في موقع المسؤولية. الله تبارك وتعالى سيسأل الإنسان بقدر ما مكنه في هذه الدنيا. فإن مكنك رب العالمين على عائلتك فأنت مسؤول عنها، تسأل عنها يوم القيامة، عن زوجتك وعن أولادك. إن مكنك في شركة فيها 10 موظفين ستسأل عنهم، إن فيها 100 موظف ستسأل عنهم. حيث يكون الإنسان سيسأل، إن كان نائبا سيسأل، إن كان وزيرا سيسأل، إن كان رئيس وزراء سيسأل، إن كان رئيسا للجمهورية سيسأل، إن كان ملكا سيسأل. في موقف الحساب لا مفر لأحد. فليست القضية أن يفرح الإنسان بالمكان الذي أقامه الله عز وجل فيه أو عليه، إنما أن يكون قدر هذه المسؤولية. الله عز وجل يقول: وقفوهم إنهم مسؤولون. عنوان هذا كله أيها الإخوة الخلق الحسن النابع عن الإيمان الصادق والاتباع الحقيقي لحضرة النبي عليه الصلاة والسلام. أسأل الله عز وجل أن نكون على هذه الأخلاق الحميدة التي تركنا عليها حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم، لنسعد في الدنيا ونسعد في الآخرة. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. الحمد لله نحمده، الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. أشهد أن لا إله إلا الله
وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى عنه وزجر، واعلموا أن ربكم قد صلى على نبيكم قديما. قال تعالى: ولم يزل آمرا حكيما، تعظيما لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتكريما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا، واسأل الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم عافنا واعف عنا وتب علينا يا غفار. اللهم يا ربنا يا إلهنا يا سامعا دعاءنا، ثبتنا على الإيمان وأمتنا على الإيمان. اللهم يا ربنا ارزقنا حسن الخلق. اللهم اجعلنا على هدي نبينا المصطفى صلى الله عليه وسلم، وهو القائل: إن من أخياركم محاسنكم أخلاقا. اللهم يا ربنا يا إلهنا يا سامعا دعاءنا، أحسن ختامنا ويمن كتابنا واجعل إلى الجنة مآلنا. اللهم يا ربنا يا إلهنا ارحمنا إذا جاءنا ملك الموت. اللهم ارحمنا إذا رفعنا فوق الأكتاف. اللهم ارحمنا إذا وضعنا تحت التراب وغادرنا الأهل والأصحاب والأحباب. اللهم اجعل قبورنا روضة من رياض الجنة، ولا تجعلها حفرا من حفر النار يا أرحم الراحمين. اللهم يا ربنا يا إلهنا اجعل أسعد أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا. اللهم اجعلنا من الذين قلت فيهم: وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. اللهم واجعلنا من أهل النداء، ننادى بأسمائنا فيقال لنا: ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون، ادخلوها بسلام آمنين. اللهم يا ربنا يا إلهنا أخرجنا من هذه الدنيا غير مفتونين. اللهم يا ربنا اجعلنا من صفوة أوليائك الصالحين الذين يذكرونك قياما وقعودا وعلى جنوبهم. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم وحد صفوف المسلمين واجمع شملهم يا رب العالمين. اللهم من أراد بالمسلمين خيرا فوفقه إلى كل خير، ومن أراد بهم شرا فخذه أخذ عزيز مقتدر يا جبار. اللهم فرج عن المسلمين في فلسطين وفي مصر وفي العراق، وفرج عن المسلمين في سوريا يا رب العالمين. اللهم آمنهم، اللهم أمنهم يا رب العالمين في بيوتهم وديارهم. اللهم واحفظ دماءهم وأعراضهم وأموالهم. اللهم عليك بطاغية الشام وشبيحته وجنده، فإنهم لا يعجزونك. اللهم يا ربنا أرنا فيهم عجائب قدرتك يا قوي يا متين يا منتقم يا جبار يا الله. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات، المؤمنين والمؤمنات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.